دونك بالنسبه لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون عندنا نبداو بلا نيغاسيون. لا نيغاسيون هي النفي، يعني ملي كتكون عندي واحد لا بروبوزيسيون كنفيها. اذا عندي لا نيغاسيون دين بروبوزيسيون يعني اي لا بروبوزيسيون بي كونوت بي بار او نون بي. اذا لا نيغاسيون، اذا ملي كيكون عندي بي وكنبغي ندير النفي كنكتب لها بي بار، ولا كنكتبها بهذه الطريقه كندير 7 هكا بي نون بي. اذا اما كنكتبوها بي بار اما كنكتبوها نون بي. هذا هو النفي ديال بي. ولا فالور ديال دو فيريتي ديال بي و بي بار سون اوبوزي. الا كانت بي جوست او لا بي فري، بي بار كتكون فوس. ولا كانت بي فوس، بي بار كتكون فري. اذا لا فالور دو فيريتي ديال بي و بي بار تيكونوا مضادين، يعني العكس. الا كانت بي فري حتى بي بار كتكون فو، والعكس صحيح. بي فوس، بي بار كتكون فري. دونك عندنا لا كونجونكسيون. دونك فهمنا لا نيغاسيون. هنا باش نرجعوا للكونتيفيكاتور، نيغاسيون يعني نيغاسيون ديال كيلك سوا هو il existe. هذا نيغاسيون. نيغاسيون ديال كيلك سوا هو il existe، والنيغاسيون ديال il existe هو كيلك سوا. يعني من كنبغيو نفيو كيلك سوا كنديروها il existe، ومن كنبغيو نفيو il existe كنديروها كيلك سوا. فوالا. ومن كنبغيو نفيو inférieur égal كنردوها supérieur strictement. la même chose supérieur égal كترجع inférieur strictement، والعكس صحيح. فوالا. اذا بالنسبه للنيغاسيون الا كانت عندي كيلك سوا كترجع il existe كترجع كيلك سوا، inférieur égal كترجع supérieur strict، supérieur égal كترجع inférieur strictement. اذا هذا بالنسبه للنيغاسيون. وحاجه اخرى هو الترتيب، قبيله ما ذكرتهاش، هو الترتيب ديال كيلك سوا و il existe عندهم كيبدلوا لو سونس. الا كانوا بجوجهم، مثلا كانت كيلك سوا في نفس البروبوزيسيون ما كيوقع والو، ما كيكون حتى شي شونجمون في لو سونس. ولكن لا بدلتي كيلك سوا الترتيب ديال كيلك سوا il existe كيشونجي ليا لو سونس ديال لا بروبوزيسيون. تفهمنا؟ دونك من غنوصلوا لي زيكزيرسيس غنشيروا لهذه النقطه مزيان. دونك هنا غندوزو البارتي الاخرى هي لا كونجونكسيون. شنو لا كونجونكسيون؟ هي لاديسيون، يعني هذه وهذه. اذا لا كونجونكسيون دو بروبوزيسيون P et Q. La conjonction des deux propositions P et Q est la proposition notée. كيفاش كنوطيوها؟ كنوطيوها بهذه الطريقه، يعني la conjonction P au Q، اولا كنديروا P et Q، يعني هذه وهذه. داكوغ. اذا الطابلو دو فيريتي ديال لا كونجونكسيون هو كالتالي. امتى كيكون عندي لا كونجونكسيون صحيح فغي؟ من تيكونوا بجوجهم بي و كي فغي. الا كانوا بي و كي فغي لا كونجونكسيون فغي. الا كانوا وحده فيهم لي فغي، يعني بي فغي والاخرى فوس، اذا لا كونجونكسيون فوس. كانت بي اللي هي فوس و كي اللي هي فغي، يعني لا كونجونكسيون تا هو كيكون فو. العكس الا كانوا بجوجهم فو راه بيان سور لا كونجونكسيون كيكون فو. ناخذ واحد المثال. هنا كاتب لي عطاوك واحد ليكسبرسيون، واحد لا بروبوزيسيون. 2 est un nombre pair i 2 plus 3 égale à 6. اذا بالنسبه لهاد لا بروبوزيسيون، هاد بي مثلا نعتبروا هذه هي بي، هذه فغي ياك، ولكن هذه فو. اذا بي فغي و كي فو، اذا غتعطينا فوس. هيا
بي فغي و كي فوس غتعطينا فوس. داكوغ، هذا بالنسبه لا كونجونكسيون. لا ديسجونكسيون شنو هو العكس ديال لا كونجونكسيون. هنا في لا كونجونكسيون كنقولوا اي هادي وهادي خصهم يكونوا بجوجهم صحاح، عاد يعني نقولوا راه لا كونجونكسيون صحيح. ولكن الا كانت غير وحده اللي صحيحه ما خداماش. وانا نعطيكم واحد المثال من بعد ما غنهذا. هنا عندنا لا كونجونكسيون لا ديسكونجونكسيون كنرمزوا له بي في مقلوبه في، ولا كونجونكسيون كنديروا في مقلوبه. اما لا ديسكونجونكسيون كنديروا في بيناتهم ولا كنديروا او. داكوغ، اما كنديروا في اما كنديروا او. دونك هنايا لاحظ طابلو دو فيغيتي، يعني كفيني ان وحده تكون صحيحه. اذا لا ديسكونجونكسيون كيكون صحيح عندي الا كانت بي فغي و كيو فغي. بيان سور لا ديسكونجونكسيون فغي. الا كانت غير وحده مثلا بي هي اللي فغي والاخرى خطا، دونك لا ديسكونجونكسيون كيكون فغي. والعكس يعني هذه اللي فو وهذه فغي، يعني لا ديسكونجونكسيون كيكون فغي. ولا كانوا بجوجهم فوس غيكونوا فو. لاحظ هنا ناخذ نفس تقريبا اللي درنا قبيله المثال. 2 est un nombre pair ou 2 plus 3 égale 6. هاد لا بروبوزيسيون فغي. قبيله شنو قلنا؟ نفس لا بروبوزيسيون 2 est un nombre pair et 2 plus 3 égale 6. اذا مادام وحده صحيحه وحده غلط قلنا لا بروبوزيسيون كامله يعني لا كونجونكسيون غلط. دابا العكس، عندي وحده فيهم اللي صحيحه، لان لا ديسكونجونكسيون كفيني وحده من هذوك البروبوزيسيون اللي تكون صحيحه كيكون لا بروبوزيسيون اي فغي. هنا تاني هاد لا ديسكونجونكسيون كنستعملوها فاش كنبغيو نديرو ريزودغ لي زيكواسيون. مثلا كدير 2x - 1 égale 0 ou 2 مثلا 3x - 1 égale 0. هذه او هذه. اذا 2x - 1 fois 3x - 1 égale 0. يكفي تكون وحده فيهم égale 0، هاد ليكواسيون غتكون égale 0. دونك هذه هي P وهذه هي Q. اذا من غتكون عندي هذه وهذه يعني هذه وهذه، يعني لا ليكواسيون غتكون صحيحه. فهمنا؟ يعني من تيكونوا عندي لا ديسكونجونكسيون يعني كتكفي ان وحده من لي بروبوزيسيون تكون صحيحه. فهمنا شنو الفرق ما بين لا كونجونكسيون ولا ديسجونكسيون. والنيغاسيون، النيغاسيون مثلا عندي النيغاسيون ديال لا كونجونكسيون هو لا ديسجونكسيون، يعني النيغاسيون ديال هذه كتكون هي هذه. مفهوم؟ مزيان. اذا غندوزو بقى لينا لامبليكاسيون و ليكيفالونس. فوالا هي بقى لينا البارتي الاخيره هي نمشيو لامبليكاسيون. اذا امبليكاسيون امبليكاسيون شنو عندنا في لامبليكاسيون؟ دونك هنايا لامبليكاسيون تيقول لينا الا كانت عندي ديال دو بروبوزيسيون بي اي كيو، دونك بي امبليك كيو. اذا كنرمزوا ليها بالتالي، كنديروا بي امبليك كيو، يعني il se lit P implique Q، يعني كنقراوها P implique Q. اذا هنا تاني P كتسمى لا لي دوني و Q
كتسمى الكونكليزيون. اذا بي في لامبليكاسيون، بي كتسمى لي دوني اولا ليبوتيز، فوالا، و كيو كتسمى لا كونكليزيون. كونكليزيون يعني هذيك المعطيات وهذه النتيجه. يعني ملي كتكون عندك واحد المعطيات هي بي، بيان سور كتعطيك واحد لو ريزولطا اللي هي كيو، ولا قلبناهم الا درنا كيو امبليك بي، اذا كيو امبليك بي كتسمى لامبليكاسيون ريسيبروك، كتسمى لامبليكاسيون ريسيبروك يعني العكسي. فوالا كتسمى لامبليكاسيون ريسيبروك هي كيو امبليك بي. فوالا وعندنا لامبليكاسيون دونك مثلا عندنا دو ايتام بير، دائما نفس ليكزامبل امبليك. لاحظ هنا عندنا دو ايتام نومبر بير امبليك بان 2 بلس 3 égale à 6 فوس، يعني غتكون بروبوزيسيون اللي هو فوس. علاش؟ لان ما يمكنش ننطلق من واحد الحاجه صحيحه وتلقى واحد الحاجه خاطئه. وانا نعطيك طابلو دو فيريتي، طابلو دو فيريتي ديال لامبليكاسيون. توجور كناخدو طابلو، عندي بي عندي كيو، هنا بي وعندي بي امبليك كيو، داكوغ. اذا هنا الا كانت عندي بجوجهم الدوني صحيح فغي والريزولتا فغي، بيان سور لامبليكاسيون كيكون فغي. الا كان عندي لي دوني فغي ولكن عطاوني ريزولتا فو، اذا غتكون فو. ما يمكنش شي حاجه فغي غتعطيني شي حاجه فو. ولا انطلقت من واحد لي دوني فوس ولقيت ريزولتا فغي، دونك لامبليكاسيون تيكون فغي. ومن طبيعه الحال الا انطلقتي من شي حاجه خطا فو غتعطيك بيان سور شي حاجه فوس، دونك كيكون لامبليكاسيون اي فغي. هذا هو الطابلو دو فيريتي ديال لامبليكاسيون. دونك هنايا لاحظ المثال اللي عطيتكم، هذا فغي. الاولى دو est un nombre pair، donc c'est une proposition. هاد لا proposition il est هاد لا proposition est vrai، وهاد لا proposition fausse faux. اذا اما بلاصه انا proposition لي دوني فغي هما الاولانيين عطاوني ريزولتا كي فوس، هي ريزولتا فوس، دونك لامبليكاسيون اي فوس، قلنا بروبوزيسيون اي فوس. تفهمنا؟ فوالا اذا هنا بالنسبه لامبليكاسيون غنمشيو ندوزو ليكيفالونس دو دو بروبوزيسيون. يعني هذه كلها معطيات اللي مهم اكثريه هما لي تيب دو ريزونمون. هو البارتي الثانيه اللي غتكون عندنا في ان شاء الله فيديو اخر، اللي غتكون هي لي تيب دو ريزونمون، يعني كيفاش الانواع ديال الريزونمون اللي غنستعملو في لي زيكزارسيس. هنا اللي في هذه البارتي الاولى كيعطيونا مثلا ديتيرميني لا فيريتي ديال بروبوزيسيون، déterminer la négation d'une proposition. Voilà، وكيعطيك l'implication، يعني تقدر ديتيرميني، يعني راه تيكون في هذيك باش تديتيرميني الفيريتي كتستعمل هاد الطابلو دو فيريتي ديال l'implication وديال l'équivalence.
دونك غندوزو دابا البارتي الاخيره هي ليكيفالونس. فوالا دونك نمشيو بقات لينا ليكيفالونس. ناخدو شنو هو ليكيفالونس. دونك ليكيفالونس هو l'implication dans les deux sens. يعني ليكيفالونس فوالا كنقولوا بي équivalent à Q. وكنستعملوا هاد ليكيفالونس في الريزونمون بزاف. فوالا عندنا ليكيفالونس هو بي ايكيفالون كيو. سيتادير بان بي ايكيفالونس هذا كنقراوها بي est équivalent il se lie. كيفاش نقراوها؟ il se lie P équivalent et équivalente à Q. إذن est équivalente à Q. أو لا P C et seulement C. C et seulement C. Q. هاد الجملة كنا كنستعملوها في السنوات اللي ماضيه، كنستعملوها في لي بروبريتي ديال كان الدروس. دونك غنديرو الطابلو دو فيريتي، طابلو دو فيريتي ديال ليكيفالونس. فوالا دونك هنا توجور عندك بي كيو اي بي ايكيفالون ا كيو. داكوغ. دونك عندي بي فري فري تاع ليكيفالونس فري، الاولى فري الثانيه فوس. اذا بيان سور ليكيفالونس فوس. الاولى فوس الثانيه فري، اذا ليكيفالونس فوس. فوس فوس كيعطينا ليكيفالونس اي فري. اذا ليكيفالونس كيكون فري اما كيكونوا بجوجهم فري يعني كيعطينا فري، ولا من كيكونوا بجوجهم فوس. داكوغ. اذا هذا بالنسبه ليكيفالونس. فوالا دونك هنا بالنسبه لهاد البارتي هذه. دونك لاحظ هنا واحد يعني اضافه بالنسبه ليكيفالونس. اكزامبل هنا عندنا نرجعوا ل بي سي باراليلوغرام لحقاش حنا كنخدموا بزاف به. ا بي سي دي باراليلوغرام باراليلوغرام. فوالا est équivalent. اذا الا كانت عندي ا بي سي باراليلوغرام شنو كنستنتج؟ on déduit que AB est égal à DC. donc كان عندي هذا باراليلوغرام جو ديدوير بان AB égal à DC. كانت عندي AB égal à DC يعني يمكن لي نمشي من هنا لهنا ويمكن لي نمشي من هنا لهنا، يعني لي دو سونس سون فري. داكوغ. اذا دونك الا كانت عندي A B C parallélogramme راه الفيكتور A B égale D C. لا ميم شوز الا كان عندي لو برودوي A B égale 0 est équivalent بان A égale 0 ou هنا كاينه او اللي هي لا ديسكونجونكسيون et B égale 0. اذا من كيكون عندي هذا ليكيفالونس. داكوغ. مثلا ثاني نعطيك المعطيات يعني لي بروبريتي اللي كنا كنستعملوا فيهم سي اي سولمون سي. بي سي اي كاري بي سي كاري ايكال ا بي او كاري زائد ا سي او كاري. هذه تيوريم دو بيثاغور. اذا اش كتقول ليا؟ بان الا كتوفرت لي هاد ليكواسيون بي سي او كاري ايكال ا بي كاري بلس ا سي او كاري، كنقولوا بان ا بي سي triangle rectangle
en A. Rectangle en A. كان عندي A B C triangle rectangle A. Je déduire BC au carré égale à AB au carré plus AC au carré. Voilà. هذا بالنسبة l'équivalence. بالنسبة l'implication نعطي exemple بالنسبة l'implication. Voilà. فهمنا على l'équivalence. ناخدو تاني على l'implication. Voilà. Donc هنا إلا كانت عندي مثلا كنقولوا x égale à 2 implique x au carré égale à 4. هذا c'est une implication. C'est implication est vrai. إلا كانت x égale à 2 x carré égale à 4. ثانية بالنسبة عندك إلا كانت عندي u الفيكتور A est perpendiculaire على الفيكتور V. implique بأن البرودوي سكالير ديال U fois V égale 0. فوالا هذا بالنسبة لامبليكاسيون يعني كيمشي في لو سونس واحد تيكونوا هادو المعطيات دونك غتعطيني هاد النتيجة. داكور دونك هنا فوالا إذن on arrête ici نشوفوا في إن شاء الله في الفيديو الثاني نشوفوا لي تيب دو ريزونمون ومن بعد غناخذوا دي زيكزارسيس شامله فيها البارتي الاولى والبارتي الثانيه. ما تنساوش اللايك والاشتراك باش يوصلكم دائما الفيديوهات اللي غنحط ان شاء الله.